السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم فيديو جديد فيه مشتريات شهر جانفي وفيه بعض المشتريات الكرتونة رمضان. يلا نبداو على بركة الله. شريت هنايا، جبت كابويه حمراء، هي راهي دير 12 mille الكيلو. قال لي لا تدي عليا حبه complet نحسبها لك ب 10,000. 10 هذه جاتني ب 45,000، صافي فيها 4 كيلو ورطل. هذه نستعملها في عدة وصفات الشيرات، راح نشاركهم معاكم. نستعملهم في المرقة تاع طعام، في les soupes، même عندي bébé صغير ندير له فيهم عصيدة باش نوكله. غادي نستعملوها في بزاف وصفات، بعد نشاركهم معكم. نبدا ونروحو دروك للمواد الغذائية اللي جبناهم تاع هذا الشهر. عندي طوماطيس الحار، طوماطيس الحارة جبت ثلاثة، دير 17,500 للواحد. شيرات هادو ثلاثة هنا، ها واحد اللي نستعمله تاع الشهر، وهادو زوج راح نخليهم في القفة رمضان. هادو المشتريات فيهم صوالح اللي راح نستعملهم دروك، فيهم صوالح اللي نخليهم لقفة رمضان. أرز بسماتي، أرز بسماتي تاع 500 غرام راهو داير 21 mille، 21,000. وجبت الروز هذا تاع الميزان تانيك 21,000 كيف كيف. جبت الفول، الفول غادي تاني نستعمله في بزاف وصفات، منهم البركوكس مثلا 25,000. جبت طعام تاع الحارة كيلو، جبته تاع الحارة 16 mille. وجبت تاع بن حمادي تانيك كيف كيف. واحدة حارة، واحد كسكس بن حمادي. جبت القهوة شريت 1001، 1001 جبت ربعة راهي دير 25 mille القهوة. عندي سفينة سباغيتي سفينة 8,500، مقارون سفينة 8,000. جبت الخل demi-sec، انا نجيب هذا الخفيف الشيرات، ما نبغيش هذاك اللي قاطع. جبت زوج خل، هو زوج خل. جبت لازان يبغوها ولادي. جبت دهان sole. لازاني شيرات شريتها ب 40 mille، دير 40 mille هادي. هنايا عندي دهان زبدة تاع sole، شريتها promotion شيرات ب 16 mille، كانت promotion هاد الايامات. شريت هادو les verrines، غادي ندير معاكم تحليات رمضان وان شاء الله الى ربي يطول العمر. هادو يديروا ستة 15 mille. جبت هادو les deux modèles، هي فيهم بزاف les modèles، انا اختاريت هاد les deux modèles. عندي زيت اليو، جبت زوج 63,000 الواحد. ما غاديش نستعملهم للزوج bien sûr، واحدة غادي نستعملها والاخرى غادي تكون في تاع رمضان. جبت فرينه سفينة تاع 5 كيلو، 5 كيلو شيرت. هادي حسبها لي 29 mille، 29,000 كيما هاك. جبت fardeau السكر، السكر عندي هنايا السكر سيفيطال، جبت fardeau حسبه لي ب9000 الكيلو، صافي هكا 10 ب90,000. جبت هادي promotion ب10,000، جبت زوج ندير بهم تحليات. جبت هذا خويا شراه وقال لي شباب، قال لي طيب لي شباب، غادي نسيه ونشوف. هذا شونتيي. هو قال لي شابه، انا قلت له حتى نسيها. انا موالفه نجيب المرجان هذيك تاع la boîte الزرقاء، جبت هذه 20 mille. قال لي نسيها ونقول لكم الشيره كيفاش شابه. نروحوا المواد التنظيف. جبت هذا معطر، موالفه نجيب الاحمر، هاد الخطرة جبت هذا بنسيه. هذا يدير 20 mille. شيرت Force Express يدير 32 mille. Multi-surface هذا نمسح به كاع، multi-surface يدير 19,000. هذا Easy Spread تاع 3 لتر يدير 69,000. كانوا هادو هما المشتريات تاوعي تاع شهر جونفي. يا نسيت هادي ال torchon. كانوا هادو مشترياتنا لشهر جونفي. قارعوا لي الفيديو المقبل ان شاء الله مع تحضيرات رمضان المبارك. سلام.